السلام عليكم. كتبدا القصة ديالنا مع الهام، بنت اللي عندها تقريبا واحد 18 عام. فبحالها بحال بزاف ديال البنات وبحال بزاف ديال الدراري، على الزوج ديال الليل وهي باقا كتفرج في التلفازه اولا في التليفون، كل واحد شنو كيدير. هي كانت كتفرج في التلفازه واحد الفيلم ديال الرعب، ولكن ماشي هنايا المشكل. اولا المشكل هي انها تقريبا نصف عريانه اولا شبه عريانه، وسمحوا لي على هذا اللفظ هذا، ولكن كانت دايرة على الظهر ديالها واحد ليزار اولا واحد الكاشه اولا واحد المنطه دايرها على الظهر ديالها تقريبا حد لهنا. فبقات كتفرج شوية، كتحس شي حاجة عنقتها، قالت هذا راه غير شي واحد من العائلة ديالي. ما دارت هكا ما لقيت حتى واحد، صافي قالت هذا راني تخيل وقيله اولا وسواس اولا شي حاجة. فمن باب الاحتياط دارت الكاشه على وجهها ولاو غير عينيها اللي كيبانوا، صافي راه سترت راسها زعما صافي. فكملت التفراج وبقات كتفرج في الفيلم قبل الفيلم بحال هكا كتفرج صافي. داها الناس مع ديك الجوايه ديال 3 ديال الليل. راني كنعاود لكم داكشي بالتفصيل. ورماتها الفيقه مع 4 ديال الليل، ومع رماتها الفيقه لقات راسها مزيره على سنانها، مزيره على سنانها ومخلوعه وحل عينيها بزاف، واحد المنظر كيخوف. ناضت كتجري الدوش وشافت وجهها في المراية، لقات وجهها كاع مقبوش، واخا تخلعت ما زكاتش، ما بغاش تخلع العائلة ديالها. ولكن مع هزت الماء بحال هكا، مع حلت السقاية ورشت الماء على وجهها، الوجع زاد جهاد.